Salam البنات, j'espère que vous allez bien. تكونوا كلكم بخير وعلى خير. Vraiment, je suis ravie de vous retrouver une nouvelle vidéo. Ça fait très longtemps. La vidéo ديال اليوم en fait c'est un haul ديال des habits ديال des articles que j'ai reçus من عند شين كلشي كيهضر على شين, كلشي كيهضر على هاد لا مارك, على لو سيت ديالهم, على لي زارتيكل اللي كيبيعوا, واش زوينين واش خايبين, واش صافو لو كو, لو بري ديالهم راه فريمون سي ان بري يعني مزيان, يعني ماشي ما غاليينش بزاف. Du coup واش داك لو بري مع لا كاليتي واش داكشي مزيان ولا لا. ديجا بالنسبه لهاد لا فيديو البنات صورتها هذه 3 سيمين, والله الا صورتها هذه 3 سيمين. صورتها المره الاولى ما صدقاتش, المره الثانيه ما صدقاتش, اي لا ترويزيام فوا خليتها هكاك. دو جور ابري فاش جيت ندير المونتاج ديك لا فيديو اللي صورت لقيتها حالتها انا كنبان غير بالنص. ما عرفتش داك النهار شنو اصلا صورتها, ما عرفتش الوحده ديال الصباح اللي كنت فاتيغي وصورت داكشي ما عرفتش فين كنت. اونفان بريف, البارح كنت دايره لايف مع البنات وريتهم لي زارتيكل كو جي ريسو, وقلت غدا ان شاء الله اوسي غنصور اون فيديو سور يوتيوب وغادي نبوستي لكم لا فيديو كوم سا تشوفوا لي زارتيكل ونهضر لكم شويه على شين. بوركوا با سي يلا غادي نبداو. alors انا جي كوموندي دي زابي, دي ساك اي دي اكسسوار. فوالا دوكو غادي نوريكم انا شنو خديت. ابري لتحت غادي نخلي لكم لي ليان ديال كاع لي زارتيكل. ساشي كو يا كلكو زارتيكل اللي انا فاش خديتهم ما كانوش سولدي. دابا بون يا دو روب اللي قبل فاش حطيت لو ليان للبنات لقيتهم ايزيتي ا موان 50%. فريمون سا فو لو كو. نيفو ديال لا كاليتي ديال الحوايج, فريمون لا كاليتي زوينه. انا يعني لو بري اللي خلصت مع لا كاليتي ديال الحوايج لقيتها فريمون زوينه بزاف, غيان ادير. او نيفو ديال لي تاي اوسي, لي تاي انا خديت ام, انا كنلبس ام خديت ام. دوكو فريمون اوسي او نيفو ديال لا تاي يعني داكشي لا تاي جاتني هي هذيك, ما تاخذوا لا صغر ما تاخذوا لا كبر, يعني خذوا لا تاي ديالكم. بون انا خديت لا تاي ديالي وداكشي جاني هو هذاك. يلا البنات نبداو ونوريكم اول ارتي. البنات اول حاجه هي هاد لا غوب. اون فيت سي اون غوب كتجي طويله, فوالا يمكن لكم تلبسوها مع اون سانتور ولا تلبسوها بحال هكا مع ياش ما بغيتو, يا اما تلبسوها مع دي بوتين ولا دي كويسارد. حتى مع لي كويسارد غادي تجي زوينه. اون فيت هاد لا غوب هادي انا هاد لا غوب خديتها ب 20 اورو, مي قبيله لقيتها يمكن كدير غير شي 14 اورو. فوالا من فاصون غادي نخلي لكم لو لين لتحت البنات. الوغ هاد لا غوب هادي خديت لا تاي ام. ابري كاين اللي كيعجبهم هاد لي غوب مي يجيو شويه واسعين بزاف. يمكن لكم تاخذوا لا تاي ال, غادي تجي حتى هي زوينه. انا خديت لا تاي ام, لا تاي ديالي, وجاتني هي هذيك. فوالا دوكو هذه هي لا بروميير غوب اللي خديت. فوالا اون فيت فيها راه سي لا ميم شوز, ما فيهاش كاع الجهه, يمكن لكم تلبسوها من هاد الجهه ولا من هاد الجهه, يا با دو بروبليم. فوالا لي دين كيجيو بحال هكا, وطول راها طويله, ماشي طويله مي واصله حد الركبه. فوالا هذه هي لا بروميير غوب اللي خديت. بالنسبه لا دوزيام غوب اللي خديت, اون فيت هاد لا غوب هذه فريمون البنات, هاد لا غوب كانت لو كود كور ديال كاع البنات. سورتو بورتي. دابا نوريها لكم بورتي. غنحاول نخلي لكم اكوتي لي الحوايج بورتي, يعني داكشي اللي لبست غنخليه لكم اكوتي تشوفوا فريمون كيفاش كيجيو ملبوسين. باسكو دي فوا الحاجه فاش كنشوفها ملبوسه مع الحاجه غير هكا ما كتعطيناش لا ميم شوز. دوكو غنخلي لكم الحوايج فاش غادي نلبسهم, واللي ما لبستهمش انا غادي نخلي لكم المانكان اللي غادي تكون لابساهم. فوالا هذه هي لا دوزيام غوب. حتى هذه خديتها ب 20 اورو بحال هكاك, وقبيله لقيتها غير ب 10 زورو. دوكو بقى فيا شويه الحال. الوغ هذه اون فيت سي با نوار اي بلان, هذه راه سي بحال ان دوري, ماشي ان دوري مي بحال ان بيج مع الكحل. فوالا فيها هاد لي بتي ديتاي ديال هاد الصدايف هنايا, فيها هنايا. بون هاد لي بوش راه مسدودين, ما كاينينش لي بوش. فوالا بحال هكا, واليدين فيهم هكا. فوالا هادي كتجي حتى الركبه. فوالا فريمون البنات هادي الي مانيفيك, فريمون سي مون كود كور. وغنحاول ناخذ دوطخ غوب في هذا لو ميم ستيل هذا باسكو عجبتني بزاف. دوكو هادي لا دوزيام غوب اللي خديت. ابري البنات خديت هاد لونسومبل هذا, فريمون هاد لونسومبل. بون نحيد لا فيست من هنا باش تشوفوها. ان فيت سي اون جوب. فوالا لا جوب هي هادي, شفتوا لا جوب هادي لبستها. دابا نخلي لكم لا فوتو في الجنب باش تشوفوا كيفاش كتجي ملبوسه. الوغ هذه هي لا جوب كتجي بحال هكا, حتى هي لا ميم شوز فيها هاد الصدايف هنايا, ولا فيست ديالها. الوغ بالنسبه لا فيست هذه ما عقلتش على لو بري ديالها البنات, مي كما قلت لكم غادي نخلي لكم لو لين كاع ديال لي زارتيكل كوم سا تشوفوهم. الوغ بالنسبه لهاد لا فيست كتجي ماشي قصيره مي فوالا كتجي يلا كتجي ديجا لا جوب كتجي شويه طالعه, اي لا فيست كتجي قدها. فوالا كما كتشوفوا بالنسبه لا فيست فيها حتى هي التصديفات هنايا,
وهنايا فيها اوسي داك لو رابيل ديال الصديفات كيجي في اليدين وكتجي زوينه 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 زوينه. الوغ وبالنسبه لا كاتريام تونيو البنات خديت هاد لا شوميز مع لا جوب ديالها. نقول لكم لا جوب. الوغ لا جوب كتجي بحال هكا. هاد لا جوب تقريبا راه سي لو ميم سي ديال الغوز غير هادي غوز وهادي نوار اي بلان. الوغ حتى هادي كتجي بحال هكا فوالا سوف كو هادي فيها هاد الشنيتيفات هنايا لتحت فريمون جو تروف سا تري تري جولي هنايا في التحت. اي لا شوميز فيها هاد لو رابيل في الكول وفيها لو رابيل في اليدين كما كتشوفوا بحال هكا. شنو بغيت نقول لكم اون بليس هاد لا شوميز هادي ملي كتلبسوها وكتخشيوها في لا جوب ما كتجيش فريمون سنتري، كتجي شويه داك لي في من هنايا كتجي من هنايا خارجه فريمون كتجي زوينه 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 زوينه. فوالا كما شفتوا لا شوميز بحال هكا اي مع لا جوب ديالها اللي تحلات. فوالا هادو كيجيو بحال هكا. ابري خديت هاد لو او بلان معرفتش غادي يبان لكم مع ضرب فيا الضو مزيان مع راني قبل تشرجم. خديت هاد لو او بلان اون فيت سي ان او بلان سامبل هذا فريمون il était même pas 4 euros il était donné. فيه هنايا في اليديدات فيه هاد الشنيتيفات بحال هكا je sais pas si vous arrivez à voir oui vous arrivez à voir فيه هاد الشنيتيفات بحال هكا هنايا في اليدين. وهذا ان فيت خديته باش نلبسو مع هاد لا توني خديته باش نلبسو مع هاد لا جوب يعني باش نديروه من تحت لا فيست. فوالا هذا علاش خديت هذا باش نديرو من تحت لا فيست ديال هاد لا جوب في الغوز. ابري خديت هذا كما كتشوفوا بحال هكا خديت هذا حتى هو فريمون il est magnifique il est trop beau trop joli. خديت هذا فريمون ماتيير زوينه بون ماشي ديال دابا باسكو دابا كاين المود ديال البرد مي انا في الدار سخونه. دوكو خديت هذا حتى هو فريمون سي ان او فوالا لي ديال كيجيو من هنايا واسعين ومن هنا كيجيو مزيرين فيه هنايا هاد الشنيتفات بحال هكا vous arrivez à voir je sais pas كيبان لكم. فوالا خديت هذا حتى هو. اي ابري غندوزو لي ساك. الوغ لي ساك خديت هذا لو ساك هذا كيدير 7 اورو 70 درهم. هذا كيدير 7 اورو فريمون il est trop trop beau البنات كلاس سبور كيجي مع كلشي وزوين و تري براتيك وكندير فيه بزطامي تليفون فريمون ما صغيرش وما كبيرش. فوالا جوج فوالا وفيه هاد لا سانتور هكا مي هذا غنعاود ناخذ بحالو في البيض باسكو جبني هاد لو ستيل دوكو غادي نزيد واحد اخر في البيض باسكو ميم لا كاليتي ديالو زوينه اون بليس سي براتيك كيجيني ساهل نهزو نخرج. فوالا دوكو قلت لكم هذا كيدير 7 اورو. فوالا كيجي بحال هكا وسورتو هاد لا سانتور دوري اللي هنايا فيه سي تري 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 جولي. الوغ ابري خديت هاد لو ميني ساك. الوغ هاد لو ساك روز فريمون خديتو باش نلبسو مع ديك لا توني روز اللي وريتكم. حاولت ننسق لي توني ديالي باسكو ما كيعجبنيش شي مرات ملي كناخذ شي حاجه كنقول ما عنديش ساك اللي نهز معاها ما عنديش هذه اللي ندير معاها باسكو فريمون حاولت ناخذ داكشي هذا خديتو ميم با 3 اورو البنات داير بحال ساك ديال المونيكات. فوالا بحال هكا مي فريمون هذا صغيور البنات فريمون il est trop بوتي يعني انا بزاط مي كبار. دوكو هذا ما يدخليش فيه بزطامي من غير الا حطيت فيه التليفون اي ان بتي روج ا ليفر سي بون اون كارت بلو مي با بلوس فريمون هذا صغيور. فوالا كيجي بحال هكا je trouve très très joli وقلت لكم لو بري هذا خديتو غير ب 3 اورو فريمون رخيص. ابري البنات خديت هذا لو بيري فوالا نقيس نوريكم هذا لو بيري بحال هكا. هنايا فيه هذا لو هنايا اون دوري مي بون انا الصراحه لا صحابني كنت خديتو كله كحل مي فاش لقيت بانني كومونديت اللي فيه هنايا الدوري جوري بريفيري ناخذ لي كله كحل. فوالا مو بيغ نعاود ناخذ واحد اخر كنحسب بني خارجين. بون فوالا كيجي بحال هكا اي فريمون دابا مع البرد كيجيو ستيلو كيجيو زوينين زوينين زوينين. هذا خديتو ب 5 اورو هذا عقل على لو بري ديالو. هذا خديتو ب 5 اورو كيدير سور لو سيت فوالا كيما كتشوفوا بحال هكا. الوغ من بعد هادي اون فيت فاش كديروا باغ اكزومبل فاش كديباسيو واحد لو مونطون في لا كوموند ديالكم مثلا كديباسيو 1000 1500 كيعطيوكم ان كادو. انا لو كادو هي كانت هاد لا تروس فريمون هاد لا تروس ديال شي زوينه لي كولور ديالها زوينين ان فيت يافي با كو هادي كانوا بزاف ديال الحوايج وانت كتختاري اين كادو اللي بغيتي. انا اختاريت هاد لا تروس ديال شين فوالا سي اون تروس فيها غري روز ديال البنات دير فيها مكياج une trousse de voyage quoi. Voilà c'est une trousse de voyage بحال هكا
اون بليس زوين، عجبني الداخل ديالها، يمكن لك تمسحيه الى توسخ. فوالا. ابخي خديت هاد لي باغ، صوفط هاد لي باغ البنات لا طاي ديالهم جاوني شويه كبارين، ما عقلتش واش لي باغ كانت فيهم اون تاي ولا لا، دابا نعاود نشوف. مي ما عقلتش، مي بون الا كانوا طاي اونيك انا جاوني كبارين، مي الا كانوا لي طاي جوبونس خديت ام، كان عليا ناخذ اس. فوالا باسكو هادو جاوني شويه كبار. اون فيت هادوك لي باغ اللي كنديرو بزاف لي كيجيو زوينين، انا جاوني كبار، انا كلهم دخلوا ليا، ما كاينش اللي بقاو واقفين غير هنايا. فوالا بحال هكا. علي طيحت كلشي. شنو اخر؟ علي نصهم طيحتهم في الارض. وهاد لي باقا البنات كيجيو بحال هكا. فوالا. نجمعهم بلاتي. ان فيت هاد لي باك خديتهم فريمون ملي نكون كنصور اون فيديو ندير الخواتم في يدي، يعني كيعجبني يكونوا باغ اكزومبل، انا كيعجبني الخواتم، بغيت زعما ندير بزاف، جو تروف سا تري جولي بور فيلمي فيديو. مي البنات البارح كيقولوا بان لي بيجو ديالهم كيكحالوا، يعني جو كونساي با انكم تاخذوا دي بيجو يعني باش تخرجوا بهم داكشي، باسكو الا خرجتوا بهم نهار ما غاديش تعاودوا تخرجوا بهم ابري، باسكو ابارامون لي بيجو ديالهم كيكحالوا. فوالا. ابري البنات خديت هاد لي سانتور جو فيان دو مو روندر كونط، عاد لقيت البنات بانهم غلطوا ليا في لي سانتور اللي خديت. انا براسي قلت كيفاش انني كومونديت لي سانتور يعني نفس الحاجه، مي قبيله فاش لقيت بديت كنقلب في لي ليان داكشي اللي كومونديت لقيت بان هادي ماشي هي هاديك. الوغ كومونديت هاد لا سانتور، هاد لا سانتور البنات لبستها مع لا غوب الاولى اللي وريتكم اللي كحلو بيض اللي فيها لي كارو كبار. فريمون كتجي زوينه كما كتشوفوا، فيها جوج سدات بحال هكا. فريمون بورتي الي مانيفيك البنات، كتجي زوينه مع لي غوب، هادي سورتو مع لي غوب، مع لي جين جو بونس با ما غاديش تجي زوينه مع لي جين. فوالا. اي ابري كومونديت هادي، مي نورمالمون هادي انا اللي فاش لقيت، باسكو البارح كنقول كيفاش كومونديت يعني بجوج بحال، مي نورمالمون انا هذيك اللي كومونديت هادشي كله ديالها كحل، ما فيهاش لارجونتي، الي توت نوار. Du coup bon là c'est trop tard pour faire un SAV. Du coup هادي بون غادي تجي مع جين sûrement. alors après كومونديت البنات هاد البوندو كما كتشوفوا، هاد البوندو فيه دي بتيت بيرل بحال هكا، كيجي زوين بورتي. شي مرات كيعجبني ندير البوندو فوق راسي كيجمع ليا شعري وكيزير ليا راسي. فوالا هادي هي ما كوموند. كيف ما قلت لكم فريمون نيفو ديال لا كاليتي ديال الحوايج، لا كاليتي زوينه، يعني ماشي اون كاليتي اللي غادي تخسر اون فوا تسبنوهم ولا شي حاجه بحال هكا. Et le prix vraiment qui déroule بزاف ديال لي بروموسيون. Au niveau des promotions, il y a pas mal de promotions et à chaque fois qu'il déroule les soldes, les livraisons gratuites. Il a par exemple, ma dernière commande quand il dit moins 30%, et si je dépasse les 1300, si je dépasse les 1300 dirhams, quand il dit moins 30%, elle a gare le panier d'Yali, et c'était très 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 intéressant. Voilà. Du coup البنات جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم، وما تنساوش ديروا ليا دي لايك. وبالنسبه للناس اللي ما ابونيني ما عرفتش، بالنسبه للناس كي نو سون با ابوني، فوالا سهله، كي نو سون با ابوني دخلوا تابوناو هنايا عندي الفوق. اي كنقول لكم تهلاو في راسكم وخليو ليا بزاف ديال لي كومونتير كوم سا نزيد نتشجع وندير لكم دوطخ فيديو ان شاء الله. بسلامه، يا تري تري بيانتو، باي باي.